الرولي تاع الدجاج جربتي بزاف وصفات، يجيك ناشف على الداخل، يجيك يابس، شغل ناقصاتو بنا، ما عرفتيش السر وشنوه. تبعي الفيديو تاع اليوم راح تعرفي كل اسراره، طريقه اقتصاديه بسيطه سهله. تبعي معايا الفيديو، نبداو على بركه الله. عندنا ريسيبيون درت فيها هنا قص 40,000 تاع صدر تاع الدجاج مرحي. عندنا نسحقو بصله صغيره مع طماطم، سنينه تاع الثوم ومعدنوس، توابل. عندنا الثوم والبصل مرحيين، راس الحانوت، توابل شاورما وفلفل كحل. باقي المكونات راح نخدمو ونتعرفوا عليهم في نفس الوقت. ناخذ هنايا الريسيبيون تاعنا، درنا فيها كميه تاع الملح، نص مغرفه صغيره مع نص مغرفه صغيره تاع الموتارد اللي يعطيلو نكهه بزاف بنينه. نتبلو الدجاج تاعنا كما قلت لكم، بصل والثوم مرحيين. عندنا توابل الشاورما، راس الحانوت مع فلفل الكحل. هنا عندنا البصل والطماطم. شوفوا، ناخذ مغرفه كبيره تاع البصل مع سنينات تاع الثوم ومغرفه كبيره طماطم. هنايا شحال راك تشوفوا الطماطم قطعتها صغيره بزاف بزاف. هذا السر من الاسرار اللي راح يعطيها الطراوه داخل الدجاج تاعكم، اللي هي الطماطم تكون طايبه مليح. هنا زدت عليها حوالي 3 مغارف كبار تاع الزيت وزوج مغارف كبار تاع لا شابلور. لا شابلور هو اللي راح يخليها منديه لداخل ويجيكم مرطب الرولي تاعكم. نعجنوه مليح حتى تحسوه راه يتلاصق في اليد. هنا ما تخافيش، خليه بجهه لمده 10 دقائق هكاك حتى ينشف لك. الحشو اللي راح نعتمدو انا اليوم، عندنا زيتون خضر نكون غليته، نحيت له المروريه تاعو، ضفت عليه هنايا كميه من الجبن، تستعملي اي فرماج عندك في الدار. نزيدو عليه رشه تاع الفلفل الكحل والمعدنوس، صدقوني يجي بزاف بنين. حشو اقتصادي وانتم تقدروا تبدلوه، ديروا واش حبيتو. دونك هنايا راح نوريكم هذا الفورماج جديد جربتوه غودا، عجبني بزاف لانه عطاني نتيجه هايله. في جهه واحده اخرى شوفوا الدجاج تاعنا كي رجعنا ليه، شوفوا كيفاش رجع ناشف، شرب هذاك لا شابلور، ما قعدش يتلاصق في اليد. نبداو. انايا ما راحش ندير رولي كبير، وانما راح ندير رولي صغار، ميني رولي تاعو. على هذيك شوفوا الطريقه اللي راح نعتمدها، سهله بزاف هايله وتعطيك كميه معتبره، وفي نفس الوقت راح تفرح العائله تاعك، سورتو الاولاد اللي صوموا اول مره راح تفرحيهم بالوصفه هذه. ناخذ السيلوفان، نفتح الدجاج تاعي على شكل مستطيل كما راكم تشوفوا، ما نديرش طبقه خشينه بزاف لانه راح يطول في الطياب، وانما ندير طبقه ما هيش رقيقه بزاف بزاف وانما متوسطه. دوك كي نكون الرولي فيه راح تفيقوا لها. ناخذ الحشو تاعي نكون خلطتها مليح. هنايا اللي حبت تستغنى على هذه الحشوه تعوضها بالفيونداشي ولا بالبيض، اي حشو تقدري تستعمليه، خذي راحتك، تبدلي الفورماج اي نوعيه عندك. انا عطيت لكم حاجه اقتصاديه اللي تقدروا تعتمدوها كامل. نديروا الفورماج اللي نكونوا رابيناه ونغلقوا عليه. شوفوا طريقه الغلق راح تكون باحكام، يعني في الاول الروله الاولى تزيري مليح باش نضمنوا الفورماج تاعنا ما يخرج لناش، وتغلقي عليه، تنحي السيلوفان، ما تغلقيش عليه بالسيلوفان وانما شوفوا كيف نحيته، الا رو ماركيتيو ما غلقتش عليه السيلوفان، جبدته باش روليت. فوالا نزيد نرولي معكم واحد اخر باش تشوفوا النتيجه كيفاش تحصلوا عليها، يجيكم بزاف شباب الرولي هذاك وما محكوم في نفس الوقت، ما راحش يخرج الفورماج منه لانه زيرناه مليح. هاي لكم الطريقه الثانيه باش تدخل في راسكم بيان. صدقوني الفورماج هذا حقرته في الاول لانه قلت ماركه ماشي معروفه، ما عجبنيش بزاف، مي كي جربته عطاني نتيجه هايله صراحه، مام البنه بنين. دونك هاي كنت حصلت على 6، واحد جا صغير شويه عليهم، هذاك هو تاع بنتي نهال. دونك ناخذوا الالومنيوم كيما راكم تشوفوا قطعتهم صغار، كل واحد باش نديرو وحده. تاخذي كيردون تتقبي به الرولي تاعك باش تضمني انه الطياب يدخلوا والهواء يخرج منه، ما يطرطقلكش النيلون. تغلقي عليه مليح، تزيري جوست باه ما يخرجناش الفرماج. دونك هكا نكمل نغلق كامل لي رولي تاعي. في جهه واحده اخرى انا اليوم راح نعتمد طريقه التفوار. نتوما اللي ما حبتش تفوروا تستعمل في الكوشه كيفاش ديري، تاخذي سنيوه لداخل سنيوه ديري فيها الماء، طريقه بان ماغي، ودخليهم لداخل الفور، ولا تحبي كيما درت انايا فورتهم لمده 20 دقيقه، ما تطولي لهمش في الطياب. هنا ناخذ مقله، درت فيها الزبده وخليتها تذوب
ونحي الرولي تاعي كيما راكم تشوفوا راني جبدته وهو سخون. هذه نتوما انا هنا كان فات عليا الوقت المغرب، نتوما ما تسبقوش الاحداث، خلوه حتى يبرد باش تبداو تقلوا فيه. انا هنايا راني نحيته وحطيته في المقله مباشره. هنا لازم تحافظي غير بالعقل، جوست ضمني ما يتقطعلكش ما يطرطقش ويخرج منه الفرماج لانه راه سخون، عكس انك تخليه يبرد وياخذ وقته. في جهه واحده اخرى شوفوا هذيك المقله نفسها، هذيك الزبده زدت عليها غير شويه تاع الزيت وقليت فيها شويه تاع البصل والسنينات تاع الثوم اللي كانوا قادوا لي من الاول مع المعدنوس. هذاك الفرماج اللي كان قاد لنا في السيلوفان عصرته كامل وخرجته. درت هنايا لا كريم فريش، استعملت فونديليس بزاف هايله، درت حوالي كاس تاع فونديليس وزدت عليه شويه تاع الحليب حوالي 4 كاس، خلطتهم فوق النار وخليتهم حتى يبداو يغلوا. زدت عليهم هنا كميه من الجبن اللي كان قاد لي مع الزيتون اللي كان قاد لي ثاني، خلطتهم بيان حتى يذوب لي، وهذاك الزيتون حيعطي لك نكهه. هذه لا صوص بلونش بزاف بزاف بنينه. كي يبدا يغلي نبدا نحط الرولي تاعي في هذيك لا صوص ونرميها عليه بالمغرفه حوالي يا ربي 5 دقائق 10 دقائق ماكسيموم نطفي عليه. هنا راح يجيكم نتيجه بزاف هايله. علاه؟ لانك راكي فورتيه في الطياب، ما خذاش وقت بزاف، تفوار 20 دقيقه ماكسيموم. بزاف تقول لك جاني ناشف لانه طولت في التفوار تاعو ولا في الكوشه. السر الثاني انه درنا له لا شابلوغ راح تجي من الدي لداخل، الطوماطيش راح تطلق لا صوص تاعها لداخل الدجاج، راح يجيك مشمخ ما يجيكش ناشف وما يجيكش يابس. هنا طفيت له وزينته بالمعدنوس، صدقوني بزاف بزاف بنين. ما درتش الملح في لاصوص الا فقتو لانه الرولي تاعنا راح يطلق مع الفرماج اللي فيه والملح اللي تبلناه الموطاغ راح يطلقوا. على هذيك ما درتش انا الملح. شوفوا كيفاش الالوان تجي بزاف بنينه. الفرماج هذا كي داب لي فينالمون عطاني ريزولتا بزاف شابه. لاصوص تاعو جات بزاف هايله وقدمته لوليداتي فرحوا لي به والحمد لله. في السهرات درت لهم لي تارتولات اللي راح تلقاو لا روسيت تاعها في لاشين يوتيوب تاعي هنايا. ادخلوا كتبوا تارتولات هاني فضيل وراح تعجبكم. هذا بالنسبه للفيديو تاع اليوم، ان شاء الله كنت خفيفه وظريفه عليكم. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. سلام.